لو قلت لك دلوقتي ان معايا آلة زمن تقدر من خلالها ترجع بالتاريخ وتتكلم مع نفسك من 5 أو 10 سنين ورا، يا ترى هتقول لها ايه؟ غالبا هتقول لها تركز اكتر في المذاكرة او في تطوير مهارة تشتغل بيها، هتقول لها تهتم اكتر بصحتها، تبدأ تلعب رياضة من فترة عشان خاطر دلوقتي تبقى وصلت لنتيجة كويسة، هتقول لها تبطل تضييع وقت على السوشيال ميديا وتبعد عن صحاب السوق اللي بيعطلوك وبيضيعوا وقتك، هتقول لها حاجات كتير انت فعلا نفسك ترجع بالزمن وتغيرها، حاجات كتير انت ندمان عليها. انا عايزك بقى تتخيل ان نفسك بعد 5 سنين جايه دلوقتي تكلمك، يعني انت بس من سنه 2028 راجع بآلة الزمن دي وجاي يتكلم معاك، تفتكر هيقول لك ايه؟ لو عندك شك 1% انه هيبقى ندمان او زعلان او هيطلب منك تغير حاجات من اللي بتعملها دلوقتي في حياتك، يبقى لازم تبدا النهارده وتاخد اكشن. الافعال اللي بتعملها كل يوم او بالتحديد الحاجات اللي بتفيدك او بتبسطك او بتديك سعاده بتنقسم لثلاث اقسام. اول قسم هو الحاجات اللي بتبسطك دلوقتي وبتخليك تستمتع بس بتخليك تندم عليها قدام، زي انك تفتح انستجرام وتقلب فيه ساعتين ثلاثه، او تاكل اكله مش صحيه، او تتفرج على فيلم اباحي، حاجات بتخليك مبسوط لمده 5 أو 10 دقائق بس بتندم عليها بعدين. تاني قسم هو الحاجات اللي بتضايقك دلوقتي وبتخليك زهقان ومتقدر بس بتبسطك وبتفيدك على المدى البعيد، زي انك تذاكر 3 أو 4 ساعات او تقعد 6 ساعات متواصله بتتعلم مهاره مهمه للشغل، حاجات بتخليك زهقان دلوقتي ومش عايز تعملها بس بتديك سعاده وتقدم على المدى البعيد، بتخليك تحس بالسعاده لما تجيب درجه كويسه وتقدر تدخل القسم اللي انت عايزه في الكليه، او لما تجيب تقدير عالي يزود فرصك في الشغل، او لما المهارات اللي اتعلمتها تزود مرتبك 2000 3 كل شهر. ثالث قسم هو الحاجات اللي بتبسطك في الحاضر والمستقبل، زي انك تروح الجيم وتتمرن تمرينه حلوه، هتتبسط دلوقتي وانت بتلعب وهتتبسط بعد 2 أو 3 لما تلاقي صحتك كويسه وتلاقي انك عملت فورمه كويسه، او زي انك تقضي وقت مع حد من افراد عيلتك، هتتبسط دلوقتي وهتضحك والقعده هتبقى حلوه، وفي نفس الوقت هتتبسط قدام انك صلت رحمك وقضيت وقت كويس وقويت علاقتك مع الشخص ده. هي صلت ولا وصلت؟ مش متاكد، اكتب لي في الكومنتات. او زي انك تتفرج على فيديوهات راجل مش مان، بتستمتع وانت بتتفرج وفي نفس الوقت بتستفيد على المدى البعيد، بتطور من نفسك. اتمنى بالمناسبه لو بتستفيد مني اي حاجه يا ريت تنزل دلوقتي تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه. بس خلي بالك من حاجه، الانبساط بتاع الحاضر هنا في القسم الثالث عمره ما هيبقى زي الانبساط بتاع القسم الاول، عمرك ما هتبقى مبسوط او دوبامينك في السماء وانت بتتمرن في الجيم او قاعد مع عيلتك، زي مثلا لو بتاكل بيتزا اكس لارج لوحدك او بتتفرج على فيلم مش تمام. لازم تاخد بالك من الفرق ده. وعموما التغيير اللي انا عايزك تعمله في حياتك بينقسم لجزئين. الجزء الاول ان الحاجه اللي هتندم عليها بعد 5 سنين واللي نفسك في 2028 هتبقى عايزه ترجع بالزمن وتقول لك ما تعملهاش. مش لازم تستنى لما الموضوع يبقى امر واقع وتقول يا خساره مش معايا آلة زمن، ومش لازم برضو تضيع وقتك دلوقتي في انك تندم على الماضي. اللي انت بتعمله دلوقتي هيبقى الماضي بتاعك بعد 5 أو 10 سنين، فبلاش تعمل ماضي هتندم عليه قدام. الجزء الثاني هو انك تحاول تبدا بدري على قد ما تقدر في الافعال اللي بتندرج تحت الفئه الثانيه، الافعال اللي بتبقى متضايق دلوقتي وانت بتعملها بس بتبقى مبسوط على المدى البعيد. وليه بقول لك بدري على قد ما تقدر؟ لانك كل ما تبدا فيها بدري وكل ما تغوص فيها اكتر كل ما بتزود فرص انك تنقلها من الفئه الثانيه للفئه الثالثه. تفتكر مين بيحب التمرين اكتر وبيبقى مبسوط وهو في الجيم؟ اللاعب المبتدئ اللي بيلعب بضم الخمسه، ولا اللاعب القديم المتمرس اللي بيلعب بقاله 3 أو 4 سنين وبيلعب باوزان حلوه وعارف كل التمارين؟ مين بيبقى مبسوط اكتر وهو بيذاكر؟ اللي بينجح بالعافيه وبدرجات الرأفه، ولا اللي بيرتب على الدفعه؟ مين بيحب الشغل اكتر؟ اللي بيجيب التارجت اخر يوم في الشهر وبيفضل طول الوقت قلقان وخايف يتخصم له، ولا اللي كل شهر بيطلع الموظف المثالي؟ كل ما تبدا بدري وتحسن مستواك كل ما بتخلي الموضوع اسهل بالنسبه لك وبالتالي بتحبه اكتر. انا عايزك تسال نفسك قبل ما تعمل اي حاجه، هل انا هبقى ندمان ان عملت الحاجه دي بعد سنه او بعد 5 أو بعد 10 سنين؟ هل هبقى ندمان ان رحت الجيم النهارده؟ هل هبقى ندمان ان انا ذاكرت النهارده؟ هل هبقى ندمان ان انا اتفرجت على 15 حلقه من المسلسل ورا بعض النهارده؟ ومش بقول لك انك لازم تبقى بتذاكر وبتشتغل وبتتمرن بس، اكيد لا، ما انا بتفرج على مسلسلات وافلام وباكل ايس كريم واكل مش صحي، بس في فرق بين انك تبقى بتعمل حاجه صغيره تغير بيها جو او ترفه بيها عن نفسك، وبين انك تبقى بتعمل حاجه كبيره قوي بتاثر على مسار حياتك وهتخليك تبقى ندمان عليها بعد 5 سنين. انا عارف اني لو اتفرجت النهارده على التلفزيون 5 ساعات هندم على ده قدام، لاني هضيع وقت كان المفروض اذاكر فيه، وده هيخليني اجيب تقدير اقل من اللي انا عايزه، وهيأثر على التخصص بتاعي بعد 3 سنين، وهاجي قدام ورقه التنسيق واقول يا ريتني ذاكرت في اليوم الفلاني، يا ريت معايا آلة زمن ارجع بالتاريخ واقول لنفسي ذاكر اكتر. او ممكن الفرجه على التلفزيون تضيع مني وقت كان المفروض ان انا اعمل
في فيديو، فده هيأثر على تقدم القناه وان انزل عليها فيديوهات كويسه، يعني هيأثر عليها قدام، هيخليها ما تكبرش. فهاجي بعد سنه او سنتين واقول مش لو كنت اهتميت بالقناه وعملت فيديوهات اكتر او فيديوهات جودتها احسن كان زماني دلوقتي الدخل بتاعي اكبر شويه. لكن في نفس الوقت انا عارف ان لو اتفرجت على حلقه واحده من المسلسل انا مش هبقى ندمان بعد 5 سنين ولا بعد سنه ولا هبقى ندمان بكره. انا كنت محتاج اغير جو، والحلقه دي ساعدتني ان افصل او اريح شويه من جو المذاكره، او عشان اتفرجت عليها مع واحد صاحبي او مع اخويا فالعلاقه بينا اتحسنت، او لاي سبب تاني مش هيخليني اندم عليها بكره او السنه الجايه او بعد 5 سنين. ملخص الفيديو، اللي بتعمله النهارده هيبقى الماضي بتاعك بكره. بدل ما تندم على اخطاء الماضي حاول تتصرف صح النهارده عشان ما تفضلش ندمان طول عمرك. وقبل ما تعمل اي حاجه في حياتك اسال نفسك، لو قدرت اتكلم مع نسخه مني بعد 5 سنين وقلت لها ان انا هعمل الحاجه دي، يا ترى هتشكرني ولا هتكرهني؟ مستني رايكم في الكومنتات. شكرا لحسن استماعكم، السلام عليكم.